اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. بارك الله فيك. يلا ضيف الرحمن ادريس يلا ضيف يلا شايف سجل السلام والزيارة شباب الله ابوي الله يرضى عليك بشار رسطه شباب زيارة الرسول هذول ان شاء الله حجي يلا يا شيخ جلدي بشار تعال هنا تعال هنا صلاح يا ابوي باي من هنا روح حجي يلا الله